عم بتدخني؟ ها؟ لا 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 لا، فهمتي الموضوع غلط. قلتي لي فهمتي الموضوع غلط لكن. استني لبابا. الله يوفقك، لا تخبري بابا، الله يوفقك. ما بخبره بس بشرط. شو الشرط؟ شو ما طلبت منك بتساوي. ها؟ رايحة اقول لبابا. لا لا خلص تعي، موافقة موافقة مثل ما بدك. يا الله هيك مشت علي مكمش. بتزل امي فيه. مالي غير قتله وهي نايمة. إيه؟ لا يا الله يا اختي. بس مهم ما تزلني. شو عم بتساوي انت؟ عم تخنقيني؟ شو عم تسوي هون؟ ما في شي، بس كنت خايفة بدي انام جنبك.